فلا يومئذ مصروفا وحاق ما كانوا به يستهزئون وليس الإنسان إلا رحمة ثم نزعناها فمنه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء يقول إنك ذهب السيئات إنه لفرح كفور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك والله سوف يقولون لهم قل عليه حتى وجاء معهم إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل أم يقولون الله فأتوا بأشهر سور مثله وآيات ولهم أسرار من دون الله فهم صالحون فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله ولا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في ذلك إلا النار وما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد ومن قبله وكانوا سائفا ورحمة أولئك يؤمنون به ويكفر به وللأحزاب جاء موعظهم فلا تك في منهم من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ولا يدرون على ربهم ويقول اشهدوا هؤلاء الذين كذبوا على ربهم فلا يعلم الله إلا الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون أولئك لم يكونوا مؤمنين فكفروا ما كان لهم من دون الله إلا أولياء يضاعف لهم العذاب وما كانوا يستكبرون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم إلا كفروا الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وخرجوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة فيها خالدون ومثل الفريقين كالأعمى والبصر والبصير والسميع يستويان مثلا أفلا تذكرون الله سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله ومن يخاف عليكم عذاب يوم أليم وقال القوم الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين وراءنا كافرا وما نراكم علينا من قوم فلتظنكم كاذبين قال يا قوم أعيكم أن كنت على بينة من ربي وأتاني رحمة من عنده فهم يتعبدون أن نلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا أن نجزي إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكن يراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتم فلا تذكرون ولا أقول لكم إني خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول في ملك ولا أقول للذين تزري أعينكم ليؤتيهم الله خيرا الله أعلم والذين تزري في جنة الظالمين قالوا يا نوح قد جادلتنا فأشرت لنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولكن قوم نصري سيطرا صعدا كان الله يريكم ليغويكم وإليه ترجعون أم يقولون افترى فقل افتريته عليه أبي ولكريم منكم ما تجرمون وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن أسخروا مننا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من أنه عذاب يحيي عليه عذاب مبين حتى إذا جاء أمرنا وفارت الأرض الكل فيها من كل زوج كل وحدنا نشرب عليهم قوله ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وكان القوم فيها بسم الله فلينا ومرساها إن ربي غفور رحيم وهي التي بيده موتهم كالجبال وآل مقرنه وكانت العاصرين ويذكر معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من الله إلا من رحمه وحال بينهم الأمر وكان من المغرقين وقيل يا أرض العماد ويا سماء واطلعي وقيل الماء وقيل الأمر واستوى على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إني من أهلي وإن وعدك حق وأنت أرحم الراحمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسأل ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفرني وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منها عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك قبل هذا وتلك العاقبة للمتقين الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم فإن تولوا فلا تبلغهم ما أرسلوا إليكم ويستغفر ربكم بينهم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه ونجيناهم من عذاب قليل وتلك عادة جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله وكفروا وكل جبار عنيد وأوفوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم أهون بعاد قوم هود وإذا هود أصابوا صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم قولوا إن ربي قريب مجيب. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا فلا نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. قال يا قوم أرأيتم قال بينني ربي وآتاني رحمة فمن ينصرني والله إن عصيته وما تزيدونني غير تحسين. ويا قوم هذه نعبد الله لكم أن تذروها تأكل في أرض الله إلا تمسوها بسوء فيأكلكم عذاب قريب فعقروها فقال تلقوا في ذلك 3 أيام ذلك وآخر غير ولما جاء أمرنا نجينا صالحا الذين آمنوا معه ونجيناهم في يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغفروا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم على بعدا إلى ثمود. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيف فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجسهم فيها قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا ما لي شيخا إن هذا شيء عليم. قالوا تعجبين من أمر الله رحمه الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب إبراهيم وهو وجاءه بشرا يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم ما بنا هذا إنه قد جاء أمر ربك إنهم آتيهم عذاب غير. ولما جاء رسلنا لوطا سيئا به فضاحكين وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه من قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي أطهر لكم فاتقوا الله ولا تغلوا في بيتي أليس بئركم رجل رشيد. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي قوة وأبي إله شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا مثل راسك من الليل ولا يتبعكم أحد من إنه مصيبها ما أصابهم موعدهم الصبح وليس
الله سمع الله لمن حمده الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان أراكم بخير من يخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم انظروا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب الصلاة تأمرنا أن نترك ما يعبد آباؤنا أو نفعل في أنفسنا ما نشاء إنك أنت الحكيم الرشيد. قال يا قوم أريكم يملك على خير ربي ورزقني من حسن حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم أيمن لكم شقاقي ويصيب رزقكم أنصار قوم نوح وقوم هود وقوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا فيما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رحمتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم يا ربي أعز عليكم من الله وتركتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم من كان يعمل صوت تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه كل عين من يأتيه عذاب يخزيه منه وكاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. الله سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقول قومه يوم القيامة فأولهم النار وبئس مثوى المؤمنون وربهم في هذه لعنهم يوم القيامة بئس مثوى المكروه ذلك من أنباء القرى نقصه عليك ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وعزيز وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فظلموا عنهم عليهم الذي يدعون من دون الله من شيء فما جاء من ربك وما زادوهم غير تدبير وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم يكونونه الناس وذلك يوم يشعرون وما نوفره إلا لأجل معلوم يوم يأتي لا يكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد وأما الذين شقوا فإن لهم فيها زفير وشديد خالدين فيها ما دام السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال بما يريد وأما الذين سعوا ففي الجنة خالدين فيها ما دام السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجدود فلا تؤمنوا مما يعبدون هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنهم وفوهم نصيبهم غير منقوص والذين أوتوا الكتاب وأوتوا الحكم ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم في شك منه وإن كلا لما يوفينهم ربك أعمالهم إنه ما يعملون خبير واستجب ما أمرهم تعظمك ولا تخافوا إنهم بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكوا النار ما لهم من الله أولياء ولا تنصرون وأقم الصلاة وآتيها الزكاة من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين ولولا كان من القرون من قبلكم أمة ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن نجينا منهم واتبع الذين ظلموا أمرهم فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك على الناس أمة واحدة ولا يستهزئون ولكن إذا هم ربهم ولذلك خلقهم لقد كلمة ربك لما جهنم من الجنة والناس أجمعين وقد نقص عليك من لا يرسل ما يصرف به وذلك أن تقولوا عبادة وإفطار المؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا ولا تكلفوا مما عملون وانتظروا وإنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله أمره وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر
إن ربي
السلام